لأنها طبعاً مفجورة ولا فيها كاسة فيها الشاي شوية، شو اسمه، على 6 تشرين مع هالنارات، مع شباب الجيش، بتسوى الدنيا كلياتها. حبيبي رو. هلا خالد. ابو احمد العزيز ملك الالغام. حيا الله ابو يوسف. طبعا اخونا ابو احمد هلا عنده حرب طاحنة هون على فك الالغام، الله يعينك علي يا رب. باذن الله. حج عدي. حيا الله الاشقر. السلام عليكم اخوي الورد. يا حيا الله. الله يبارك فيك. ما عيب عليكم كل هالقد بتلغموا؟ لك ليش الاذى؟ ليش؟ ليش؟ لك شغله يا اخي عن جد. لا الانفاق، ليك هذا الجبل، ليك هذا الجبل، ليك كله انفاق وما نفعتكم شيئا. ملغمين الدنيا كلياتها. لو هالمصاري هي صار فينا على هالخلق، على الشعب، على الطرقات، على الخدمات، لك والله كان الشعب وقف معكم. بس خيو ما بعرف، الله خيو، الله له حكمته سبحان الله. الله بيعطيكم هيك، عطاكم يعني مدكم بطغيانكم. انتو فكرتوا انه خلص انتو يعني ما بقى بتخسروا، بس ما بتعرفوا انه ويمدهم في طغيانهم يعمهون. هذا اللي صار فيكم انتو. يلا ان شاء الله باذن الله تعالى سوريا واحدة موحدة.